ما بين هيستوري كلام بالبق بيتاخد من المريض وحاجات ريليتد للاكزامينيشن. اوكي؟ الاكزامينيشن ده احنا تارجتنج ان احنا نكزامن كل جزء في العين على حده واكتب الداتا اللي انا لقيتها فيه عشان اوصل في الاخر لحاجه كبيره قوي اسمها ايه؟ هو جاي مريض جاي للدايجنوستس. تمام؟ الهيستوري ده بيتقسم لباست هيستوري وبريزنت هيستوري والكومبلينت شكوى العيان. الاكزامينيشن اللي هو الشيت اللي هناخده مع بعض كل يوم بادئ من اول حاجه اسمها الاكسترنال ابييرنس، الشكل الخارجي للعين. انا كده ما اتكلمتش على حاجه دي سبيسيفيك، انا هشرح الشيت بس اعتقد مش يمكن ما نلحقش النهارده. بعد كده اول حاجه بتقابلني في العين الليد، بعدها حاجه اسمها اللاكريمال اباريتس الجهاز الدمعي، وبعدين عندي حاجه اسمها كونجنكتيفا وسكليرا، كورنيا، anterior chamber، وبعدين iris، pupil، lens. تمام؟ وما بعد ذلك اللي هو related لحاجه اسمها muscle balance واوكيولار موتيليتي. دي حاجه بقى ادفانسد شويه في الاكزامينيشن. هتلاقوا الشيت بقيه الشيت دوت بتبقى حاجات بتتعمل يا اما بجهاز تاني اللي هو جهاز الكمبيوتر. لو اي حد فينا عمل نظاره او بيروح عند الدكتور بيحط دقنه على جهاز كده بيبقى فيه طريق اخره بيت بيقول له فوكس على البيت اللي جوه، ده اسمه اوتوراف. هتلاقوا هو طالب منك الاوتوراف اللي هو بيبقى كاتب فيجوال اكيتي اند بيست كوركتيف فيجوال اكيتي، وهتلاقيه طالب منك الفانجس. طب انت طالب هتشوف الفانجس؟ لا، لان ده ليه اجهزه معينه. طيب انا قبل ما اخش في الشيت دوت انا لازم اعرف انترودكشن وات از ذا اي. تمام؟ العين عندنا ليها حاجه اسمها ادينكس، وفي الاي نفسها بقى جلو، وحطوا مع الادينكسيا دي الاي ليد. بمعنى ايه؟ ان انا دلوقتي عندي العين دي موجوده فين؟ ربنا خلقها موجوده فين؟ في عظم كده حوالين العين اسمه الاوربت. تمام؟ العظم اللي حوالين العين دوت اسمه الاوربت. طب الاوربت دوت هل العين محطوطه فيه كده سايبه ولا حواليها حاجات ماسكاها حاجات؟ عندنا حاجات ماسكاها اربطه اسمها اوربيتال سيبتم، اربطه حوالين العين. طيب هل في حاجه حواليها ضمن البروتكتيف ميكانيزمز اوف ذا اي؟ في حواليها حاجه اسمها اوربيتال فات. طب متمركز فين الاوربيتال فات ده؟ هنا. في عندي مخده كده اسمها فاد وفات موجوده ورا العين. يبقى احنا عندنا العين موجوده في مكان بوني شكله كوادريلاترال ليه 4 وولز. الوول الفوقاني دوت بنسميه الروف. في وول ناحيه النوز اسمه الميديال وول اوف ذا اوربت الداخلي، وكل ما هو ناحيه النوز هيبقى ميديال وول. وفي وول خارجي لاترال وول اوف ذا اوربت. طالما عندي روف يبقى عندي ايه؟ فلور، صح كده؟ شكله كوادريلاترال ليه فوليوم معين ثابت فينا كلنا في الادلت ايج. والاوربت دوت موجوده جواه العين، والعين ديت مربوطه باربطه اسمها اوربيتال سيبتم، وحواليها وراها مخدات من الدهون اسمها اوربيتال فات. دي اول حاجه في الادينكس في الاوربت هي تقع فين. طيب في حاجه ثانيه غير دول، معلش انا همسح السكين بتاع الشيت لان احنا مش ده موضوعنا النهارده. ايه بقى الادينكسال تيشو اللي حوالينا دي؟ احنا قلنا منها واحده اوربيتال سيبتم اند فات، صح كده؟ بس في حاجه مهمه قوي في الادينكس بتاعتنا هي اللاكريمال جلاند واللاكريمال ساك، وتؤدي الحاجات. وفي حاجه اسمها اكسسوري لاكريمال جلاندز. احنا دلوقتي كلنا عينينا فيها تيرز، المفروض التيرز دي تكون بتتكون في مكان وتخرج يتم صرفها من مكان تاني، صح؟ طب هي بتتكون من ايه؟ بتتكون من غده عندنا اسمها اللاكريمال جلاند، موقعها فين في الاوربت؟ في الابر لاترال كوادرنت. ابر لاترال كوادرنت.
خلي بالكم كل توبيك من اللي انا بتكلم فيه ده شابتر، حاجه اسمها شابتر اسمه اللاكريمال ابيريتس. انا النهارده دوري اقرب لكم الصوره بريف اكاونت يعني ايه عين. تمام. اللاكريمال جلاند مع حاجه اسمها اكسسوري لاكريمال جلاندز، حاجات اكسسوري زياده براها، مش غدد في مكان كلها واحد، لا متوزعه. مع الاكسسوري لاكريمال جلاندز دول بيعملوا التيرز. طب هل بيعملوا التيرز كلها؟ لا، لما ناخد مع بعض الشابتر بتاع اللاكريمال اباريتس هنعرف ان التير فيلم ده تراي لامينر، عباره عن 3 لايرز. تمام. انا هديكم مقدمه دلوقتي بس ايه هم ال 3 لايرز دول وكل واحده جايه منهم. اللاكريمال جلاند والاكسسوري لاكريمال جلاندز دول بيطلعوا الووتري سكريشن، الميه اللي هي تمثل قد ايه من الدموع؟ 90%. طيب بالعقل كده انا عايزه الدموع دي تفضل على سطح العين، لان التيرز دي ليها رول بروتكتيف، فيها انزيمز، فيها انتي مايكروبيال، فيها حاجات كتير قوي مهمه. انا عايزه الدموع دي تفضل على سطح العين ولا تبقى دايما بتجري وتنزل كده يبقى العين بيدمع كتير؟ انا عايزاها احافظ عليها على سطح العين. اي حاجه بتحافظ عليها عايز تحافظ عليها غالبا هتحط اللي هي فوقها واللي هي تحتها، صح كده؟ طب انا دلوقتي عينيا وهي اكسبوز مفتوحه للهواء، لو الميه دي متسابه مفتوحه للهواء يحصل لها حاجه بيولوجي كده اسمها ايه؟ ايفابوريشن، زي الميه كده اللي هي في ايه؟ في اي بول او كده. انا عايزه احمي الميه دي من ان يحصل لها ايفابوريشن، مش عايزاها تتبخر. اعمل ايه؟ احط فوقها زيت. يبقى انا عندي من التراي لامينر لاير، من ال3 لايرز بتاعت التير، حاجه اويلي. بتيجي منين دي؟ طالعه من اللاكريمال او الاكسسوري؟ لا، انا قلت لكم اللاكريمال والاكسسوري دول ووتري سكريشن بس. طيب جايه منين بقى الاويلي لاير؟ جايه من جلاندز اسمها مايبوميان جلاندز. دي جلاندز موجوده في الليد، مايبوميان جلاندز موجوده في التارسس اوف ذا ليد. طيب انا دلوقتي حميتها من انها تبقى ايفابوريتد، ايه اللي هيمسكها على سطح الكورنيا؟ انا محتاجه بلانكت، بمعنى كلمه بلانكت فعلا حاجه زي البطانيه او يعني حاجه كده مفروده على سطح الكورنيا تبقى ماسكالي الووتري لاير والاويلي لاير، منع الووتري لاير انها تيفابوريت. كل ده بروتكتيف، انا محافظه على التيرز، على الدموع، على سطح العين. طب يا ترى ايه هي اللاير بقى اللي ماسكالي الووتري بالاويل اللي فوقها على العين؟ حاجه اسمها ميوسينس، ميوسين يعني لاير. طالعه منين؟ طالعه من خلايا اسمها الجوبلت سيلز اللي موجوده في الكونجنكتيفا. يبقى تاني انا عندي دلوقتي العين، انا هعيد اول مره عشان يعني تحفظوا معايا وتستوعبوا. العين موجوده جوه عظم من السكال اسمه اورب، ليه كام وول؟ 4 وولز. عندنا روف ريليتد للبرين، عندنا فلور ريليتد بساينس تحته اسمه ماكسيلاري ساينس، عندي ميديال وول ناحيه النوز وناحيه النيزل ساينسز، وعندي لاترال وول لبره. ال4 وولز دي العين مش محطوطه فيها سايد، ممسوكه بحاجه اسمها اوربيتال سيستم، الاربطه اللي حوالين العين اللي ماسكه العين في مكانها. فانا كده عامله زي اربطه حواليها ماسكاها في مكانها، وحاطه لها مخده من الدهون ورا، عشان لو لا قدر الله اي حد خد خبطه بايافيست او اي بلاوت تروما، العين دي لو خبطت في العظم هيحصل لها ايه؟ هتنفجر، صح كده؟ مش انا حطاها في نطاق عظم كله؟ فربنا خلق لنا حاجه فيري بروتكتيف هي البادوفرين، زي مخده من الدهون ورا العين، عشان لو لا قدر الله اتخبطنا انا برجع على دهون ورايا من عين، يعني حمتني من ان انا اتخبط، يعني ان الخبطه دي تفتح العين ولا حاجه. تاني العين بقى تقدر تقوم بوظيفتها من غير الادرينكسا؟ لا، الادرينكسا دي فيها حاجه مهمه قوي، الجهاز الدمعي. الجهاز الدمعي دوت غده تفرز الدموع ومسار ياخد الدموع ويمشي، تمام، اللي هو اللاكريمال جلاند واللاكريمال ساك، وحاجات اكسسوري اضافيه مش ريليتد للاورجن نفسه. اللاكريمال جلاند ده ديت غده موجوده في الابر لاترال كوادرنت، ابر اند لاترال. لما اجي في الشيت هعلمكم يعني ايه تحس اللاكريمال جلاند، وكلنا هنلاقيها نوت فيلت. هقول لكم حطوا ايديكم كده مش هتحسوا حاجه. نوت فيلت تبقى انت انسان طبيعي، اوكي؟ هو مكانها ابر اند لاترال كوادرنت. بتكون ايه اللاكريمال جلاند مع الاكسسوري لاكريمال جلاند؟ بتكون الووتري لاير اللي هي 90% من الثيكنس بتاعت التير فيلم. خدنا التير فيلم كده ودرسناه، لقينا ان هو 3 لايرز. بيولوجيك، انا عايزه الدموع ديت ليها رول مهم قوي، عايزه احافظ عليها على سطح العين، تفرز وتخرج، تفرز وتخرج. طب احافظ عليها ازاي؟ امنعها من الايفابوريشن، حطيت زيت فوقها
وامسكها في اللي تحتها، حاطط لها بلانكت من الميوسين طالع من الجوبلت سيلز ماسكها في العين. طيب ايه اللاكريمال ساك ده بقى؟ الدرينج سيستم. انا عندي سكريتوري، حاجه فرزت وحاجه بتاكل، عشان يبقى دايما في تجديد. الانزيمز مش هتفضل شغاله على طول، لا، انا بكون تيرز جديده بانزيمز جديده بانتي ميكروبيال جديد، كل دوت بروتكتيف تو ذا اي بيتكون ويبقى جرين. اللاكريمال ساك دي موجوده بقى على العكس. شوفوا upper lateral quadrant، انا عندي هنا في اللور نيزل وول، اللور ميديال نيزل عشان ريليتد تو ذا نوز، تمام؟ عندي ساك. انا لما اجي اخد مقطع كده في ايلت، بلاقي عندي upper eyelid صح كده، وعندي lower eyelid والعين ما بينهم. طب يا ترى هل شكل الليدز كده ولا ليها minute structure؟ ليها minute structure. في عندي حاجه اسمها lid margin اللي هو حرف الجفن، الحرف بتاعه حاجه اسمها lid margin، موجود upper ولور فوق وتحت. في حاجه اسمها البادي اوف ذا ليد نفسه اللي جواه غضروف عشان يفضل متماسك كده على العين، اسمه تارسس. يا ترى التارسس ده فيه حاجه مهمه؟ في المايبوميان جلانز اللي بتطلع الاويلي لاير، الزيت اللي بيحافظ لي على التيرز في مكانها، تمام؟ يبقى انا عندي غضروف اسمه تارسس جواه المايبوميان جلاند اللي بتطلع الاويلي لاير. طيب نيجي على الليد مارجن، لقينا ان الليد مارجن دوت احنا هناخد الليد شابتر لوحده، في شابتر كامل اسمه ذا اي ليد ديس اوردرز، من اول اناتومي اوف ذا اي ليد لحد كل الباثولوجي اللي فيه. بس انا دوري هنا ان انا اقول لكم ايه النورمال بتاعه اللي هيخدمنا في الشيت. الليد مارجن ده حرف الليد اللي هو اي حد فينا لو قلب جسمه كده قدام المرايه هيلاقي ان الليد دوت فيه جزء كده حته ميوكس ممبرين، مش ريليتد بالسكين ولا ريليتد بالكونجكتيفا اللي جوه، حته ميوكس لاير كده وفيها فتحه بين بوينت زي خرم الابره، تمام؟ موجوده فين؟ نيزل سايد او ميديا. هي كده تبقى ناحيه ايه؟ اللاكريمال ساك، اللي هي رول اهي في الدرينج صح؟ عندي هنا حاجه اسمها لاكريمال ساك. الفتحه الصغيره دي اسمها بانكتم. طب البانكتم دي تؤدي الى ايه؟ تشريحيا نفكها كده ونشيل الليد خالص. البانكتم دي لاقي في واحده فوق وواحده تحت صح كده؟ واحده ابر وواحده لور، تؤدي الى حاجه اسمها كاناليكيوس، زي فيري كابيلاري تيوب. دي خدت الدموع، دي البلاعه اللي خدت الدموع وهتبتدي تمشي في المجرى بتاعها. الكاناليكيوس دي في انديفيدوال كاناليكيوس، واحده جايه من فوق من الابر ايليد وواحده جايه من اللور ايليد، يتجمعوا مع بعض في حاجه اسمها كومن كاناليكيوس، تفتح في اللاكريمال ساك اللي هي موجوده فين؟ لور نيزل وول، تمام؟ واللاكريمال جلاند فين يا احمد فؤاد؟ الابر لاترال وول. اللاكريمال ساك دي هي ساك بتجمع الدموع، حواليها ماسلز ليها بامبنج اكشن، عشان لما تجمع الدموع عايزين نضغطها تتصرف بقى. بتنزل فين؟ بتنزل في حاجه اسمها نيزو لاكريمال داكت، يعني لاكريمال جايه من مسار الدموع نازله على فين؟ نيزو، نازله تفتح في النوز، تفتح في مكان كاركترستيك قوي تحت الانفيريور تربلت. مش احنا عندنا النوز عباره عن تربلت ابر وميدل ولور، هو تحت الانفيريور تربلت كده نلاقي الفتحه بتاعت النيزو لاكريمال داكت. ده اللي يفسر لنا احنا ليه ساعات لما نحط نقطه قطره بتحس بطعمها فين؟ في بقك، لان هي نزلت من مناخيرك وبعدين مشيت ورا على الفاركس وانت بدات تحسها. اوكي؟ يبقى احنا عندنا دلوقتي لاكريمال سيستم عباره عن سكريشن ودرينج. سكريشن لاكريمال جلاند ابر لاترال كوادرنت، لاكريمال ساك موجوده في اللور نيزل. ايه الوصله ما بين الاثنين؟ البلاعه بتاعتنا اللي هتلم الدموع، المصرف بتاعنا اللي هي البانكتم، في واحده فوق وواحده تحت ابر اند لور بانكتم. عندي individual canaliculus تؤدي الى قناه كده صغيره، واحده ابر وواحده لور، يتجمعوا في حاجه اسمها common canaliculus عشان يروحوا لللاكريمال ساك. اللاكريمال ساك دي تؤدي الى ايه؟ حاجه اسمها نيزو لاكريمال داكت اللي بتفتح تحت الانفيريور تيربل. هل انا عليا النهارده ان انا احفظ كل الكلام التشريحي ده؟ خالص. في عندك تشابتر اسمه لاكريمال سيستم ولاكريمال سيستم ديس اوردر، باثولوجي واناتومي. انا النهارده بس هاخد الحاجات اللي هتنفعني في الشيت
يعني ايه لما يحط لي كلمه في الشيت كده ان انا كومنت اون ذا لاكريمال اباريتس، ابقى عارف انا بختبر ايه، بدور على ايه عند العيان، ايه الابنورمال اللي انا بدور عليه. اوكي؟ طيب ده يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا على كام بروتكتيف ميكانيزم. انا قاعده عماله اعيد وازيد وازن واقول البادوفات خلي بالكم بروتكتيف. يبقى اول حاجه البوني اوربت، ربنا خلق لنا العين جوه عظم، مش دي حاجه بروتكتيف؟ تمام؟ في حاجه ثانيه وخلق وراها مخده من الدهون، بادوفات دي بروتكتيف. طب التيرز انا عماله اقول لكم الدموع فيها انزيمز وفيها انتي بكتيريال وانتي مايكروبيال، يبقى ديت حاجه ايه؟ من البروتكتيف ميكانيزمز اوف ذا اي. طب بره ده كله بقى احنا مغطين بجلد، الجلد ده فيه ايه؟ الايليدز، والايليدز ديت في حاجه اسمها كورنيال ريفلكس، لو اي نور او اي هواء او اي حد قرب تارجت من عينيك، عينيك بتعمل ايه؟ ريفلكس كلوجر. تمام؟ يبقى الكورنيال ريفلكس ده نفسه اذا بروتكتيف ميكانيزم. كوندكتد ازاي؟ باي ذا ليدز، يبقى الليدز دي ليها بروتكتيف رول. يبقى انا عندي كام بروتكتيف ميكانيزم بقى؟ تبع الانترودكشن بتاعتنا النهارده. اول حاجه بوني اوربت، ورا البوني اوربت في باد وفات، دخلنا على العين نفسها لقينا تيرز. طب بره العين ايه اللي عمال يفتح ويقفل؟ عندي ايليدز، والايليدز دي بتقوم بدور ليه علاقه بالكورنيا اسمه كورنيا ايه؟ ريفلكس. ان بريف، ان فيري بريف، ادي البروتكتيف ميكانيزمز اوف ذا اي. طب ايه الاي؟ نبتدي نخش على العين بقى نفسها. تشريحيا العين عباره عن ايه؟ احنا عندنا العين من بره لجوه، في عندنا ستراكشر بتقابلنا to be covered و fulfilled في الشيت بتاعنا. اول ستراكشر بيقابلنا من بره لجوه هو ايه؟ الكورنيا. تمام؟ فاحنا بالتالي بنتقسم كده ان في حاجه اسمها كوتس للاي، كأن العين دي كوره وليها 3 كوتس. فاحنا عندنا اوتر كوت، وعندي حاجه اسمها ميدل كوت، حاجه في النص، في حاجه اسمها inner كوت اوف ذا. يبقى انا عندي كام كوت؟ 3. الاوتر اللي هو الموست فيرم، اللي هو هيحافظ على كل المكونات الثمينه جدا جوه العين، الخارجي ده بينقسم الى كورنيا وسكليرا. ايه هي الكورنيا؟ هو الجزء الامامي من العين الشفاف اللي موجود فينا كلنا. ايه هو السكليرا؟ هو الجزء الابيض. طيب معانا يا جماعه احمد فؤاد معانا، واديب، واحمد عادل. انا بحفظ الاسم لازم بالثنائي. انت بقى لازم احفظ اسمك قوي، باين على 5 درجات. اسمك عمرو العيني. ايه؟ عمرو العقيلي. عمرو العقيلي. انا شفت اسمك قبل كده على الفيسبوك. ممكن. العقيلي. مصري. نعم؟ مصري. مصري؟ ازاي؟ ازاي كده؟ والله خليت ربنا، المهم ان انت مبسوط. سبحان الله. بقى انت مبسوط؟ لا كويس قوي. لا بجد مصري ولا مش والله بجد. اثبات؟ طلع الاثبات؟ لا ما طلعش اثبات، باسبور ولا ايه؟ ايوه مصري. انا قلت لك قبل كده. عمرو العقيلي. كلمتك انا قبل وانا دينا كده. عبد شرحت لك. لا باسمي انا مش اقل منه خالص. مصري. انا مش مصريه قوي يعني، مخلطه. عندنا الكوتس اوف ذا اي. اول حاجه من بره هي الاوتر كوت اوف ذا اي، دي عباره عن كورنيا وسكليرا. صلبة العين. صلبة العين. كلمتك قبل كده انا شرحت لك. لا والله شرحت. ندرس بالعربي؟ بس انت ما مش هندرس بالعربي؟ ندرس بالعربي على طب. اكتر واحده هتفشل في التدريس انا ما بعرفش اعبر عن نفسي في الحياه بالعربي. قلت لك كانت فيلم لا يا سنه عم، اولى وكلمتك انا شرحت. القزحيه كل شيء وتقدم شرحت لك. القزحيه. اي والله كل الناس يعرفون، لا، السودانيين كلهم يعرفون ان انا مش يعني انا ما اعرفش مين اللي طرح الاقتراح ده، بس انا طبعا مش معاه. هو في هنا طيارات معينه في الدوله؟ في اي حد قاعد من الطيارات السياسيه او كده؟ تيار ليبرالي. انت ايه؟ ليبرالي. ليبرالي؟ طب بس كرهتيني خلاص. تقبلوا الاخر.
في اراء ما بيننا وبين بعضينا نتناصح، ما عنديش مشكله. انا بحب اسمع للاصغر مني والاكبر مني، كل حد فيكم يقدر يساعد. انا جيت في يوم لما توفى الشيخ هيثم توفيق ذا اي عباره عن الحاجات الخارجيه من العين. ما تزعليش قوي والله، انا عاديه زيكم، مش العقاب لسه الحاجات دي كلها ما خدناهاش. كورنيا سليم، تمام. اصلا كل الناس لما يعرفوا ان انا يعني سياسيا يعني ان شاء الله كنت مقدمه في حزب النور ودرجات مهم يعني، كانوا يقولوا ازاي حضرتك يصفونك نقابه انت بتاع ايه؟ لا الكلام مش كده، وكلامي مع الناس هناك في الحزب نفسه ما كانش كده. اوتر كوت اوف ذا اي هو الكورنيا والسكرين. الكورنيا دي هي الجزء الترانسبيرنت اللي ليه ريفراكتيف باور قوه انكساريه، عشان يقول لنا يترجم القوة الانكسارية دي إلى تكوين صورة على الشبكية عشان أنا أشوف. تمام؟ دي معايا؟ دي أول حاجة في الريفراكتيف ميديا أوف ذا أي، هي الكورنيا. قوتها قد إيه؟ 42 درجة. قوتها الأرقام مهمة، الأرقام اللي أنا كاتباها النهاردة دي مهمة. بتجيلنا في امتحان الشوك إكس. قوة الكورنيا قد إيه؟ 42 دايوبتر. ده ليه علاقة بالكيرفيتشر بتاعتها، على اساس بقى كلام فيزيكس. هي خلت الضوء ينكسر بأنهي مقدار ترجموه بقوه، القوه دي هي الدايوبتر، هو ده معادل القوه الانكساريه، قالوا طلعت 42. تمام؟ طيب ده اول حاجه في الاوتر كود. في عندي الصلبه، الجزء الابيض اللي باين في عينينا كلنا، دي اللي اسمها السكليرا. السكليرا دي كفر بسيمي ترانسبيرنت ممبرين، ميوكس ممبرين، في بلاد فيسلز اسمه الكونجنكتيفا الملتحم. تعريف ايه بس كده؟ يبقى كورنيا دي جزء شفاف من العين، قوته 42، والسكليرا ده الجزء الطف اللي هو مش ترانسبيرنت، اللي هو فيري اوبيك ولونه ابيض، ودوت ايه من الجدار الخارجي للعين. طيب ده مكونه ايه وده مكونه ايه؟ عشان ده مهم في كل واحد ليه ظهر كده. ده كولاجين وده برضه كولاجين. تمام؟ طب هنا ده ليه شفاف؟ وده سؤال مهم جدا للنظري، سؤال مهم للاورال. ليه الكورنيا ترانسبيرنت والسكليرا مش ترانسبيرنت ولونها ابيض؟ اولا انا عندي كورنيا ايفاسكولار، والنيرفز اللي داخلاها انمايليتد، قلعت الكود بتاعها قبل ما تخش، قلعت البلط، فبقت انمايليتد نيرفز وايفاسكولار. تمام؟ الارينجمنت بتاعت الكولاجين هنا بيبقى بارل للسيرفيس وريجولارلي ارينج في كورنيا، فما بيسمحش ان يحصل انكسار كتير، فما اشوفهاش غير شفافه. طب هنا ايه الاخبار في السكليرا؟ السكليرا ديت فيري irregularly arranged، تقريبا perpendicular على بعضيهم، والفايبرز بتاعتها اوبيك. اوكي؟ طيب ايه هي الميدل كوت اوف ذا اي؟ اللي هي بين قوسين بنقول عليها اتس ذا فاسكولار كوت اوف ذا اي. هي بتتمثل في حاجه اسمها الكورنيا، الجسم المشيمي او يعني مشامي على المشيمي، السيري الرمادي الهلمي. مش مهم، اصل انا ضد ان انا اقول حاجات عربي، انا بس عشان حد قال لي تعريف الطب دلوقتي، لا يكون في احد الاطراف عايز يسمع بالعربي، احد الفصائل داخل الموضوع. الميدل فاسكولار كود عباره عن الكرويد. طب يا ترى ده مكانه فين؟ انا بره السكليرا عندي حاجه اسمها هنا كرويد، بيبقى زي ما انا عاملاه منكوش كده، شاجي، يعني ده وصفه الشاجي المغني، شاجي شكله كده منكوش. تمام؟ عبارة عن ايه بقى الكرويد دوت؟ عبارة عن بيجمنتس وبلاد ساينوسويدز. عبارة عن بلاد فيسلز بس واسعة شوية ومليانة فتحات. بلاد ساينوسويدز. يبقى انا اتوقع كده يا جماعة. ايه أهمية الميدل كود؟ انا لسه مكملتش اهو. افتكروا حاجة فاسكولار وفيها بيجمنتيشن. ايه أهميتها؟ هي مسؤولة عن ايه؟ نيوتريشن اوف ذا اي، برافو عليك. الانر كود هو عباره عن الريتنا والفيترس، اللي هو اهم حاجه. انا بقول لكم في كل حاجه اهم حاجه الريتنا، الانر موست لاير اوف ذا 3 كودز. الريتنا دي هي المسؤوله عن تكوين الصوره، فيها المستقبلات اللي بتستقبل الصوره او الضوء وبتترجمه في الفيجوال باثوي. وانت راجع ورا بقى الفيجوال باثوي اللي هنشرحه في شابتر اسمه النيورو اوفثالمولوجي، الى صوره تو بي بيرسيفد باي برين واحسها واشوفها. تمام؟ يبقى انا عندي اوتر كود اهو،
جزء شفاف الكورنيا قوتها 42 دايوبتر، والسكليرا عليها كونجنكتيفا. ميدل كوت اللي هو الجزء المنفوش ده الشاجي ده اللي هو اسمه كورويد بيجمنتس وبلاد سيناسويد، وانر كوت اللي هو الريتنا اند فيترس واللينس. طيب بقيت بقى تشريحيا انا عايزه اخد بره الاوتر كوت اوف ذا اي والميدل وكده، اخش جوه. ايه اللي ورا الكورنيا؟ احنا عندنا كلنا في حاجه كده، واحد عينيه زرقاء، واحد عينيه سوداء، واحد عينيه خضراء. ايه الحاجات اللي ليها الوان دي؟ اسمها الايرس. تمام؟ هو ده اللي انا رسماه بالجنب، ده اسمه ايرس. طب هل الكورنيا بتاعتنا لازقه في الايرس؟ يعني اي حد يبص على عينيه تلاقيها مبططه؟ مش جايب هل هي لازقه فيها ولا هي الكورنيا دي كونفكس وفي مسافه بين الكورنيا والايرس؟ في عندي مسافه. دكتور اسمك ايه؟ احمد ايه؟ محمد ايه؟ عبد الكافي؟ محمد انت سرحت شويه في المعنى. اوكي؟ احنا عندنا في الرمل في حاجه اسمها الواحد لما يسرح يعني بتحدف لورا. بيبقى حاجه اسمها فوريا، اكزوفوريا، يعني حرف الرمل. فالمحاضر بيربط على طول السرح يلاقي العين. ماشي خارج محاضر رمل؟ لا اي حد عدى بطب، ما هو اللي بيدرسها تقريبا. يعني لو بتحضر في اتش ار كورس او كده بيبقى مدرسه طب ممكن قبل كده فما يحس انك يبقى شايف عين مركزه والعين الثانيه دي بتحدف يقول يعني شغال له عافيه. مش عارف انك سرحت. اوكي؟ لكن المحاضر طبعا بيبقى شايف عماله تتحرك من الراجل ده سرح. فاحنا عندنا ورا الكورنيا في ايرس، في بينهم سائل. السائل دوت في مكان اسمه anterior امامي، anterior chamber، الحجره الاماميه، او احنا بنكتبها في تقارير الاستقبال الخزان الامامي، الخزانه الاماميه. صح. حط فيها دول حاجات ايه؟ وراها ما دام في anterior يبقى في ايه؟ posterior. مليانه ميه. ايه الميه دي؟ حاجه اسمها ايكوس هيومر. تمام؟ الايكوس هيومر دي هو السائل اللي داخل العين بيحافظ على ضغط العين، ومليان حاجات مهمه قوي. نيوترينتس، في حاجات مغذيه للستراكشرز ان ستراكشرز اوف ذا اي، وفي حاجات انتي مايكروبيال وانتي بكتيريال عشان تبقى الاميون سيستم بتاعت العين. يبقى هو كده شبه ايه؟ شبه التيرز بس جوه العين. من بقى دون الارقام كلها اختاروا الريفراكتيف اندكس، معامل الانكسار بتاع الميه دي، قالوا لك ده 1.52. احنا عارفين طبعا الريفراكتيف اندكس لو نرجع كده دماغنا ورا للفيزيكس اتس ريشيو، فملهاش يونت. يعني ما بقاش 1.53 كذا، لا ملهاش يونت لان هي دي نسبه وتناسب مع حاجتين، الضوء. ايوه بالظبط. فهي الايكوس هيومر الريفراكتيف اندكس بتاعه كام يا ديب؟ 1.33. طب ليه انا بتك عليها قوي كده؟ تيجي سؤال في الام سي كيو. ايه هو الريفراكتيف اندكس اوف ذا ايكوس هيومر؟ قلت لك الارقام كلها متشابهه مع بعضيها، انا حافظ الرقم ده زي الميه، اتس لايك ووتر، اتس 1.33. موجود فين الايكوس ده؟ موجود في الانتيريور والبوستيريور تشامبر. يعني قدام الايرس ما بينه وما بين الكورنيا، وورا الايرس ما بينه وما بين اللينس. طيب احنا عرفنا فايدته، بيحافظ على ضغط العين، هو السائل اللي داخل العين اللي هو لو اتحبس ضغط العين هيحصل له ايه؟ هيعلى. ولو قل في السكريشن ضغط العين يوطى، والاثنين مشاكل في العين. اوكي؟ طيب يبقى انا الايكوس ده حاجه مهمه قوي. شوفوا انا اول كلمه قلتها عليه ايه؟ انا قلت الريفراكتيف اندكس، وقلت ان هو ليه رول از ان نيوتريشن واز ان انتي بكتيريا. اوكي؟ طب ده بقى بيفرز منين وبيخرج ازاي؟ كل ده ريليتد بالشيت بتاعنا. ايكوس هيومن اللي هو الريفراكتيف اندكس بتاعه 1.33 اللي هناخده بالتفصيل في تشابتر اسمه الجلوكوما. الايكوس هيومن ده سكريتد بحاجه اسمها سيلياري بروسيسز. طالعين منين؟ من حاجه اسمها سيلياري بادي. فين السيلياري بادي ده في الرسمه دي؟ اهو. السيلياري بادي ده فيه 70، رقم 70 ده مهم، 70 سيلياري بروسيس، عددهم 70 كذا اهداب. يعني سيلياري بروسيس معرفش دي تبقى ايه، بس هو الجسم الهادبي وطلع منه اهداب. اوكي؟ هي دي المسؤوله عن تكوين الايكوس هيومن. اتكون اصرفه منين؟ شوفوا هو اتكون فين؟ انا بس هختار لهم كده. اتكون ورا ناحيه ايه؟ اسمع كده، ناحيه البوستيريور تشامبر، صح كده؟ بيتكون هنا. طيب عايزينه يبقى درين، هو بيروح يبقى درين بثرو ذا انجل اوف ذا اي، ده درينج. انجل اوف ذا اي اللي هي
زاويه العين. ايه هي الزاويه دي؟ موجوده فين؟ هي التقاء ايه وايه؟ هي نهايه الكورنيا مع الايرس. في ستراكشر كده اناتوميكلي مليان حاجات، مش بس هو التقاء حاجتين، لا ده جواه ماينيوت ستراكشرز هناخده في شابتر الجلوكوما. وسؤال ايه هي الكومبوننتس اوف ذا انجل اوف ذا اي مهم، بيتسال في الاورال 5 ستارز 5 ستارز. بيطلب ان يترسم في حاجات معينه وانت قاعد في امتحان الشفوي قاعد لك بورقه بيضاء وقلم ارسم لي الانجل اوف ذا اي. هنتدرب مع بعض عليها اثناء الكلينيكال. انا كل يوم هخش لكم فيها هقول لكم الحاجات دي تجاوب ازاي في الاورال ونرسمها ازاي. ده سيمبل شويه. فاحنا عندنا السيريالي بادي ده فيه 70 سيريالي بروسيسز مسؤولين عن تكوين الايكوس هيومر اللي موجود في الانتيريور والسيريال تشامبر اللي هو الريفراكتيف اندكس بتاعته 1.33 يبقى دريند ثرو ذا ايه؟ انجل اوف ذا اي. اسمه ايه؟ لا اللي ورا كريم ايه؟ معانا يا كريم؟ عندك اعتراض على اي حاجه؟ اصل سكت خالص يعني حد ما تهزش راسك بره بتبتسم. انا احب التفاعل يعني حد ممكن يرفع ايده والله حضرتك دي تاني او ما كانتش واضحه او انت بتتكلمي بسرعه. انا ده لي الفيدباك ده حضرتك بتتكلمي بسرعه. فانا لو انتوا حد حاسس ان انا بتكلم بسرعه انا بحاول اعيد ببقى قصدي كده. اعيد. فهو secreted by the ciliary processes اللي عددهم 70 ويبقى drained by the angle of the eye. يبقى امتى الكلام اللي هو فيري بيزك اسال نفسك انت كده امتى ضغط العين يعلى؟ ذاكرتوا شابتر الجلوكوما يا ولاد خلص الشابتر. لو زودنا درينج لو قللنا درينج حاجه منعت ان يحصل درينج او سكريشن حصل هايبر سكريشن. طب هايبر سكريشن ده ريليتد لايه؟ انفلاماتوري كونديشن. طب درينج اتقفل ليه؟ ريليتد لا اما حاجات جوه الانجل نفسها يا اما الانجل كلها اتقفلت يا انجل كلوجن يا اما اوبن انجل بس ما فيش في ريزيستنس تو ذا اوت فلو. بس خلاص في الشابتر لا انا مش عليا جلوكوما تامر مكي. تمام؟ يبقى احنا عندنا ايه اللي عايز يمشي في اي وقت يا طارق. انا مش قصدي ان حد يقعد انا لسه عندي موضوع معاكي بعد شويه. يبقى احنا عندنا ادي الايكوس هيومر تاني ريفراكتيف اندكس 1.33 secreted by ciliary processes عددهم 70 مساله الام سي كيو كلها drained by the angle of the eye. بعد الايكوس دوت عندي الايرس. ايه هو الايرس ده؟ اللي هو مختلف لونه في كل واحد فينا على حسب الميلانوسايتس اللي عنده. كلنا اكيد بصينا على عينينا او عينين الناس الثانيه عندنا حاجه اسمها الايرس دايفراجم. الايرس دوت مقفول ولا في نصه فتحه؟ من الرسمه اهو في نص الفتحه دي اسمها ايه؟ انسان العين البق. الماكيولا؟ لا ماكيولا في الركنه ورا. البق انسان العين البيوبل ستودنت اهو بيوبل. المهم انسان العين ده هو الفتحه اللي في النص اللي هي فتحه مش ثابته اللي هي دي بتوسع. ريليتد لايه؟ ريليتد للايت كونديشنز يا اما ايه ريليشن تو ذا لايت الريسبونس تو لايت يا اما ايه ريسبونس لحاجه اسمها ايه؟ نير. حد هيقرا قريب حدقه العين بتضيق فيه شويه. يبقى الايرس ده اللي هو عباره عن ماسلز وستروما هو اللي بيكون لي في النص الفتحه اللي بتتحكم فيها عضلتين. عضله اسمها سفنكتر بيبيلي سفنكتر بتقفل دايليتور بالدايليت بتوسع وعضله ثانيه اسمها دايليتور بيبيلي. تمام؟ يبقى انا تشريحيا عندي اوتر كود كورنيا وسكليرا عليها كونجكتايف. انتيريور تشامبر وسيريور تشامبر فيهم ايكوس. في النص في الايرس دايفراج. في نص الايرس في فتحه اسمها البيوبل. البيوبل دوت لو حطينا عليه ضوء بنلاقيه ان هو راوندد مدور ريجولار دايره يعني مش دايره اوفل لا راوندد ريجولار. واخر حاجه في الارات رياكتيف يعني استجاب للضوء كان واسع واول ما حطيت عليه النور ده اسمه لايت ريفلكس. تمام؟ شويه انا طلبت الراوند اللي فيه. المهم سالون بقى عن احنا عندنا بيوبل راوند وريجولار ورياكتيف. ايه اللي ورا البيوبل؟ قلنا البسير تشامبر فيها ايكوس. ايكوس ده اللي هو الريفراكتيف اندكس بتاعه كام؟ اللي هو اتكون منين؟ عددهم 70 اللي هو بيبقى دريند فين؟ عند الانجل اوف ذا تشامبر. برافو عليك. ماشي ثرو ذا ايه؟ شوفوا السيركيليشن بتاعت الايكوس ماشي بسير تشامبر عدى من ايه؟ من البيوبل. حلو كده؟
يبقى لو في حاجه قفلت الانتصار ده غير الهايبر سكريشن وغير الدرينج، سدينا الحته دي، هيحصل ايه؟ برضه ضغط العين اللي يعني احنا كده كل ما احنا وصلنا لدرجه النوم، لا مش قادره اصدق. كل ما يعني بننعس كل ماده عمالين نعرف اسباب اكتر للجلوكوما. ورا الايرس فيه السكند ريفراكتيف اورجن اوف ذا اي، حاجه مهمه قوي في الانكسار بتاع العين اللي هيقولنا قوتها قد ايه، اسمها العدسه بتاعت العين، ده لينس، الهيومن لينس بتاعتنا. تمام؟ مقدارها كام؟ احنا قلنا كونيا كام دايوبتر؟ 42. طب اللينس دي كام؟ من 18 ل 20 رينج، ساعات تبقى 18 وساعات تبقى 20. قولوا لي بقى امتى الواحد ما يشوفش لحد دلوقتي؟ يعني انا ممكن انا دلوقتي عندي 2 ريفراكتيف ميديا، كورنيا ولينس، امتى ما اشوفش؟ لو كورنيا بقت اوبيك او اللينس ظهر فيها اوباستي، دي ليها اسم ودي ليها اسم هنعرفه مع بعض خلال الشيء. وراهم في ايه؟ وراهم في حاجه اسمها الفيتريوس. الفيتريوس دوت جل وفيري كلير. احنا عايزين كل اللي في مسار الضوء وهو داخل يبقى كلير. الكورنيا كلير، داخله من فتحه البيوبل، نزلت على لينس كلير، فيتريوس كلير. كل ده عايزينها تقع فين؟ على الريتنا ورا. تمام؟ الفيتريوس دوت الريفراكتيف اندكس بتاعته 1.33. يا هلا ركبت كمان نص ساعه. نص ساعة؟ نص مش هنشوف. الفيتريوس دوت جيري، ماده بقى مش سائله مش ميه، ده جيري اسمه الفيتريوس، والريفراكتيف اندكس بتاعه ايه؟ قلت له بس ساعتين عشان عندي موضوع انا. هتقعد معاك موضوع؟ ربنا يستر ان شاء الله. 1.33 ريتد السياسه ولا التدريس؟ التدريس شويه سياسه شويه تدريس. طيب 1.33 الريفراكتيف اندكس بتاعه. عشان نقع على الكود اوف ذا اي اللي اسمه ايه؟ الريتنا. الريتنا دي هتاخد الضوء ده وتبتدي تكوندكت ثرو ذا اوبتيك نيرف، العصب البصري اللي هو العصب نمره كام؟ البصري؟ العصب نمره كام؟ الثاني. ايوه. التالت ايه؟ التالت ده بتاع ايه تاني؟ اللي هو السكند نيرف. امال مين فيرست؟ الاسم. احنا عندنا السكند نيرف اللي هو الاوبتيك نيرف اللي هو بيشيل الضوء بقى عشان نكون صوره ليه مستقبلات، المستقبلات دي مشيته على الاوبتيك نيرف هيروح يمشي في فيجوال باثوي. كعين احنا عرفنا ان العين دي جوه عظم، والعين ديت ليها ستراكشرز 3 كودز من بره لجوه، كورنيا، ايكوس اللي هو في الانتير تشامبر، ايرس بيرفوريتد باي البيوبل، لينس الريفراكتيف باور بتاعتها 15 من 18 ل 20 رينج، وبعدين وراها الفيترس اللي هو جل 1.33. وليه جل؟ عشان يمتص الصدمات من البروتكتيف ميكانيزم. ربنا خلقه جل عشان لو حصل بلانت تروما الشوك ويفز اللي ماشيه ثرو جل زي اللي ماشيه ثرو ووتر ولا بتتعطل شويه يحصل اقل ضرر للعين. كل ده بروتكتيف ميكانيزم ربنا خلقها. نوصل في الاخر للريتنا والاوبتيك نيرف. ادي فيري سمبل انترودكشن. خدنا النهارده بروتكتيف ميكانيزم، يعني ايه عين وتشريح. نبتدي الشيت ولا ناخد بس بريزنت باستيز عشان بكره يعني ابني بس لبكره ماشي؟ مع بعض. هي الساعه كام اصلا دلوقتي؟ يعني كل 2 في 1، كل 2 معاهم 1. تمام؟ مش 2 في 1، كل 2 معاهم 1 عشان يصوروا ثرو ذا راوند بالارقام. هنخش الصبح عندكم حرفين، رقم كذا رقم كذا، اتفضلوا خدوا الشيت. بعد ما نخلص الشيت ابتداء من يوم الاربعاء ونسدي ازاي نشوف كلينيكال بروسس. هتلاقوا في الشيت فوق مكتوب دايجنوسس واسم الوحده والكلام ده، دي اخر حاجه بنعملها. انا اللي يهمني دلوقتي حاجه اسمها الهيستوري اللي هو بينقسم الى بريزنت هيستوري، باست هيستوري الاول، والبريزنت هيستوري. معلش يعني انا استحقيق نحط معاها الكومبلين بتاع العيان شكوته. طب الباست هيستوري انا عيان الرمد، انا دكتور الهرمون، المفروض اروح اقول له انت عملت عمليه زي ده قبل كده ولا لا؟ هل يهمني في الباست هيستوري؟ لا، انا ممكن اسال السؤال ده لو ناوي اديله بنج كلي وعايز اشوف خد بنج كلي ولا لا، لكن مش ده اللي انا تارجتنج اسال عليه. انا هسال على الديزيزز اللي ليها امباكت على العين. كله كان سهران امبارح، كله كان بيشتم على الفيسبوك اخوان وفلوس، كله بيسقطوا بيها. الباست هيستوري بتاعنا بنسال على اهم 2 ديزيزز ليهم كومبليكيشنز ان ذا اي، ليهم ايه؟ مضاعفات داخل العين يا كريم. معايا؟ ايه هم الديزيزز دي؟ حاجه اسمها دايابيتس ميليتس، السكر، والهايبرتنشن، ارتفاع ضغط العين.
طب هل بسال عليهم كده وبعبر عنهم كده العيان ده عنده سكر او ما عندوش؟ لا، هو طريقه السؤال بتختلف وطريقه التعبير عنها بتختلف. اولا طريقه السؤال لازم تتفك لثلاث حاجات. بتسال المريض بتاعك اللي بيجي حضرتك مريض سكر ومحلل سكر وعارف ان انت عندك المرض وبتاخد علاج ولا لا؟ مش عندك سكر ولا لا؟ انت لو سالته عندك سكر ولا لا هيقول لك لا. طب حضرتك حللت قبل كده؟ ما حللش، يبقى احتمال يكون عنده سكر، صح؟ فلو هو قال لك انا مريض سكر، يا ريت تكتب بالبوزيتيف او النيجاتيف نون او نوت نون. ليه بقى؟ ليه انا بقول لكم حمايه ليكم اكتبوا الكلمه دي سواء دايبيتس او هايبرتنشن. نقول نون او نوت نون. بكره يوم الاربعاء هلاقي ناس طالعه تقول لي شيت ذا بيشنت از دايبيتك. انت العيان بدايه بقيه الكلام انت هتقول تفسير لمرض السكر اللي عنده، فهتقول الراجل ده عنده سكر من 5 سنين. طب هل هو فعلا كان عنده سكر من 5 سنين؟ ممكن يكون اتعرف ان عنده سكر من 5 سنين والمرض كان عنده قبلها بسنتين وصغير ما كانش عارف. نخرج من المأزق ده ازاي؟ عشان نعبر بطريقه بروفيشنال، احنا دكاتره نقول اتس نون تو بي دايابيتك او نوت نون. طب ليه نوت نون؟ ليه ما قلتش از نوت دايابيتك؟ لان حالي هنا القصر العيني الناس مش بتعمل تشيك اب روتين. بيجي العيان يقول لك انا ما عنديش سكر. طب حضرتك حللت سكر صايم قبل كده؟ يقول لك لا. تمام؟ يبقى هو اصلا ما يعرفش. ممكن انا لما اسحب له عينه يطلع عنده ايه؟ سكر وهو مش عارف. يعني البوليديبسيا والبوليوريا والحاجات دي لم تلفت انتباهه لان هو ان فيري بور كونديشن اكتر انه عنده سيلف نيجلنجنس، مش واخد باله من نفسه ان هو يعاني من هذه الاعراض. فانا لما اعبر هقول نو اور نوت نو. كماله الكلام بقى طلع بوزيتيف نون تو بي دايابيتك. لازم اعرف سينس قد ايه او كام ييرز اجو. تمام؟ يا اما تقولي سينس مثلا 2003 او تقولي مثلا 9 years ago on ايه. لازم تقولي نوع العلاج اللي ماشي عليه. عيان السكر اللي بياخد انسولين عندي كاعتبارات في دخول عمليات وكده يفرق عن العيان اللي بياخد اقراص. اي عيان داخل عمليه ازارور لازم تبقوا عارفين كده بنحضره. لو بياخد اقراص بنقلبه على ايه؟ على طول داخل في ستريس سيرجري. فانا لو جاي لي ماشي على اورال هايبوجلايسيميك انا بكتبها في الشيت عشان اخد بالي العيان ان شاء الله لو داخل معانا عمليات انا هقلبه على ايه؟ على انسولين. لازم ابقى عارفه زمنيا المرض ده بقى له قد ايه. طب هل في علاقه ما بين الزمن وتاثير العين؟ في دايركت ريليشن شيب. كل ما بقاله عنده المرض فتره كل ما اتوقع ان الكومبليكيشن هتبقى اكتر ولا اقل؟ هتبقى اكتر. تمام؟ بين قوسين استاذنكم في الدايابيتس والهايبرتنشن ان انتوا تكتبوا لي بين قوسين. بين قوسين يعني انت بتكتبها على استحياء لان انت مش عملت ثيرال انفستيجيشن للعيان ده، قابلته في شيت في نص ساعه الصبح. تكتب لي هو كنترول ولا لا؟ بمعنى ايه؟ ايه السؤال اللي بيتسال للعيان؟ والله يا حاج حضرتك بتاخد علاج السكر او علاج الضغط وكل ما بتقيسه بتلاقيه مظبوط ولا بيعلى ويوطى؟ لو قال لك ان هو بيعلى ويوطى يبقى العين ده كنترول ولا ان كنترول؟ ان كنترول. تتوقع المشاكل اللي في العين قبل ما تكشف عليه تبقى اكتر ولا اقل؟ اكتر. اللي هو بين قوسين كنترول ولا ان كنترول. يبقى تاني احنا بنعبر في الباست هيستوري patient is known to be diabetic ولا hypertensive. تمام؟ او not known to be. طب لو نو انا عايزه اعرف since امتى؟ on ايه تريتمنت؟ وبين قوسين هو كنترول ولا لا؟ طيب انا لو جالي طفل صغير صح اساله عندك سكر او ضغط؟ بيبي ممكن ادخله لكم هنا مش بيبي يعني يعني تشايلد 12 سنه وكده اروح اقول له انت عندك يا حبيبي سكر او ضغط؟ هتساله على السيستميك ديزيز. عندك اي مرض في جسمك بتتعالج منه وتسال الام في مرض الولد بياخد له علاج بصفه ملتزمه من الصغر، فبنكتب ساعتها بنعبر عنها ايه؟ there is او there is no. يا اما there is او there is no past history of systemic disease. تمام كده؟ خلصنا حته الباست هيستوري. نبتدي بريزنت هيستوري وده في ديتيلز كتير بيتسال عليها دايركت. بنسال على ايه في البريزنت هيستوري؟ عملت اوكيولار سيرجري او تروما؟ عملت عمليات او اتخبطت على عينيك قبل كده؟ في اي دراج الرجي؟ هل عندك حساسيه من اي نوع من انواع الادويه الايه؟ التوبيكال او السيستميك. في ادويه سيستميك ممكن تجيب حساسيه في الجسم كله منها العين، فبقى عارفه والعيان لو مصحصح هيبقى عارف والله الدواء الفلاني بيجي لي منه حساسيه. يبقى بسال على previous ocular surgery وتحدد لي العمليه دي اتعملت في انهي عين وكانت طبيعه العمليه ايه. بعدين بعد كده بخش على الكومبلينت اوف ذا بيشنت، شكوى المريض. بتكتب ازاي الشكوى بتاعت المريض؟ بتكتب impatient on words. لازم اقول الالفاظ اللي بيستخدمها العيان نفسه. يعني هل يصح ان انا اقول the patient is complaining of exotropia سكوينتا يعني حادفه لبره يعني in the right eye؟ ينفع اقول كده؟ الكلام دوت a very scientific term صح؟ يعني ما ينفعش اعبر عنه
واقول ان ده patient terms. لا، اعبر عنه بمرادفات. هو عينيه حدفت لبره، انا شخصتها انها اكزوتروبيا، اسمها كده العين. بس هو متضايق من ايه؟ يا اما عنده كوزماتيك بروبلم، انا شكلي في ديسفيجر، او ان هو يقول لي عينيا بتحدف لبره، يبقى اقول outward deviation of the left او right arm. تمام؟ يبقى impatient words. مهم قوي اعرف الديوريشن. بقاله من امتى؟ هل هو الحول ده موجود من هو صغير؟ يبقى غالبا العين دي نظرها ضعيف قوي، لانها الالاينمنت بتاعت العين، ان كل عين تبقى الاين مع العين الثانيه، ده بيخلي الصوره تبقى مظبوطه. لو عين حدفت لبره، الصوره اللي انا كمخ اخد منها صوره ولا ما اخدهاش؟ هتجاهلها وههملها وتبقى عين مهمله. تمام؟ يبقى مهم قوي تقول لي الديوريشن. عيان بيشتكي عنده كاتراكت، هل الكاتراكت ليه طريقه تعبير معينه عن الكومبلينت؟ العيان كان شايف كويس لغايه من شهر او شهرين او سنه، على مدار سنه النظر عمال يضعف تدريجيا ولا مره واحده؟ الميه البيضاء دي هي غالبا الحاجات اللي مره واحده دي ريليتد لايه؟ الحاجات الصدمه تبقى ريليتد للتروما، حد اتخبط عينيه اتفتحت فقد النظر في ساعتها، او فاسكولار اوكلوجن، شريان العين الاساسي اتقفل، فده ساعتها صدمه. تمام؟ فبقول في دي بقى الترم اللي يهمني، ان كل العيانين عندنا بيبقوا عيانين كاتراكت. بنقول جرادوال، يعني ايه؟ تدريج. طب هو حصل ايه بالنسبه للنظر بتاعه؟ مش شكوته اصلا نظر، اللي عنده ميه بيضاء ده كومبوننت اهو من الريفراكتيف ميديال لينس بقت ايه؟ اوباسيفاي، صح كده؟ بنقول جرادوال ديمينيوشن. بس قبل جرادوال ديمينيوشن بقول بروجريسيف. ليه؟ هي الميه البيضاء دي لما بتحصل اللينس كده يحصل فيها اوباستي، هل اول ما بتظهر بتبقى اللينس كلها اوكي؟ ولا بتبقى ساعات الاول حتت اللي زي ان هي نمط شويه بتبقى ستيل لسه اماتيور، وبعدين تخش في الماتيور ستيج ان هي كلها تبقى اوباسيفاي، بتمر بجريدز، صح؟ فانا لازم اقول اتس جرادوال بروجريسيف متزايد. كان من سنه ايه اللي ما جابكش من سنه؟ النظر مش ضعيف زي دلوقتي، ودلوقتي ما بقتش شايف خالص، يبقى في بروجريشن مش ستيشن. بروجريسيف diminution of vision in which eye وسينس امتى؟ قد ايه؟ بقاله قد ايه نظره بيشتكي من الشكوى دي؟ لان هو لو اداني شورت ديوريشن انا اشك ان الكاتراكت ده معاه حاجه ثانيه، لان الكاتراكت المفروض ان هو ايه؟ على فتره طويله بيبتدي يعمل ديفيشن. ادي بالنسبه للهيستوري بتاعنا، البريزنت والباست والكومبلينت بتاع البيشنت. اوصيكوا في تحليل كل كومبوننت ان انت تاخد بالك من ترمات معينه. يعني ايه ترم صادم؟ يعني حاجه حصلت مره واحده ريليتد ايفنت، غالبا تروما. اكيوت بمعنى ان هي حصلت within short period of time، يعني اما من hours up to weeks او 1 month. يعني كانت بادئه الاول كده مستخبيه وبعدين بدات تزايد بس في خلال فتره قليله. كرونيك يعني الشكوى دي مرت باكيوت ستيج وفضلت كرونيك فتره طويله، بقالها فتره طويله مور ذان 1 month بيشتكي من نفس العرض. يبقى على كده بقى احنا عيانين التروما صدم ولا اكيوت ولا كرونيك؟ بتبقى حاجه صدم، صح؟ طب بالنسبه لعين الجلوكوما اللي ضغط عينه عالي، في اكيوت ستيج اللي هي بيعلى فيها قوي، وفي كرونيك اللي هو ضغطه عالي بس ما دخلش في الاكيوت، ما دخلش في سبايك قوي وبقاله على طول كرونيك. ده مثال. بكره ان شاء الله ناخد ايه ديتيلز الشيء. حد عايز يسال اي حاجه؟ في حد عنده اعتراض على اي حاجه؟